شنو هما انواع ديال الحليب اللي كتستعملي؟ كنستعمل مجموعة ديال الانواع ديال body lotion، كاين ديال الوجه والجسم، وكاين اللي كيكون غير ديال الجسم. اول نوع اللي استعملت يعني اول مرة كنت استعملت هذا نيفيا، يعني معروف بزاف هذا. البشرة الجافه، كنت كنعاني من جفاف ديال البشرة، كنت كندير هذا حليب كنمسح به هكا الكحول، هكا كنمسح به الماكياج. المهم اغلبية كنت كنديرو لوجهي. وكاين واحد النوع اخر تا هو نيفيا، هذا جميع انواع البشرة، يعني كتستعمل البشرة الدهنية والمختلطه والجافه حتى هي، حتى هذا كتستعملوه زوين. هادو جوج انواع استعملتهم. وكاين واحد النوع اخر هو هذا فازلين، هذه فازلين زوينة، كاينه فيها البيضة وفيها هاد الخضرة، هذه فيها ريحه واعرة. هاد الخضرة عرفتي الريحة ديال الخضوريه ديال الصبار ال aloe vera، المهم ديك الريحة زوينة. وهاد الريحة حتى هي فنه، هادي هاد الصفر هذا. المهم فيه ثلاثة ديال الالوان، حتى هذا زوين. هاد الحليب هذا كتستعملوه للجسم وحتى الوجه تتمسحوا به. وكاين نوع اخر هو هذا اللي هذا كنت نستعملو بزاف حيت مع فيه الكمية كبيرة كدوز ليا بزاف. هذا ديال Avon، راه الكتابة كتبان مقلوبة. المهم هذا ديال Avon كبير، راه فيه جاية لتر، ولكن ماشي لتر ما كاملاش، هي 750 مل. هذا فن، هذا جربته. وكاين حتى هذا. المهم هادو الانواع اللي كنت جربت. وواحد النوع اخر حتى هو هذا ديال Avon، حتى هو كنت جربته، ديال التوت، كيخلي ريحه زوينة. هذه ديال التوت، هذا ديال الجسم. حتى داك اللي وريت قبل هذا الكبير هذا راه ديال الجسم، يعني الجسم كامل. وكاين هذا الشبيه ديال Avon، ولكن ماشي ديال Avon، هذا الشبيه ديالو في القرعة، هذا واحد الماركة اخرى. المهم ماشي ديال شركة Avon ولا شي حاجة، هذا تا هو ديال الجسم، فيه ريحه زوينة، فيه بزاف ديال النكهات، راه ما فيش غير هاد النكهة هادي، فيه ال coco، فيه بزاف ال fraise. المهم هادو اللي كنت انا استعملت. وطبيعه الحال جونسون ريحته غزاله، ما نستغناش على ريحته، واخا ديال الاطفال كتعجبني نديرها. هاد الحليب فن، ريحته واعرة. وصافي هادو هما اللي كنت déjà استعملت وجربتهم وشاركتهم معكم. واللي بغات اي حاجة مرحبا بها.